السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو حنوضح لكم عمل هذا الجزء تاع اللي تلقاوه أحيانا في ماشينات الخياطة القدم أو تشروه، هو إضافة تزيدوها للماكينة الخياطة تاعكم. هذا هو يتركب هنا بال vis، هنا فيه، هنا على حساب هو يدير الكشكشة. هذا هو الهدف تاع هذا الجزء من الآخر منه، هذا هو الهدف منه، هو يدير الكشكشة في القماش. هنا حبيتوها خشينة ولا رقيقة. بعد ما تركبوها في الماكينة، أنا عندي هذا الجزء قديم، ومن بعد حوست عليه في فيديوهات الأجانب حتى نعرف واش يدير، ونجح معايا. ركبتو، هذا كان في ماكينة خياطة قديمة بزاف، وقدرت نركبو في ماكينة تاع خياطة من الحديثة، يعني Singer simple، هذه la marque. ركبتو هنا بال vis، وهنا نحيت هذاك الجزء اللي يجي هنايا، تسمى غير البرا، ويركب هذا بهذه الطريقة، يركب هنا. هنا درتو في 12، دوك تشوفوا النتيجة واش يدير. ها يدير الكشكشة. تدخلوا القماش، تدخلوه ما بين هذه، تدخلوه هنا وتزيروه هنا، تدخلوه شغل هنا كاينه واحد الزيكزاك هنا، تدخلوه تقريبا يمشي واحد. شوفوا النتيجة. شوفوا النتيجة. الهدف من هذا الفيديو فقط اللي عندها هذا الجهاز ولا الإضافة تاع ماكينة الخياطة باش تعرف وشنو هو الدور تاعها. الدور تاعها هو إحداث الكشكشة في القماش، ولكن ظهرت أشياء جديدة اللي تقدر دير لك الكشكشة في القماش. فقط هذا اللي عندهم ماكينة خياطة قدم ولقاو هذا الجزء وما عرفوش واش يديروا به، حبيت نوضح لهم هذا واش يدير هذا الجزء. شكرا على المتابعة، من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، إلى الملتقى.